سلام امهات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا غير على خير وبخير. اليوم تبارك الله واحد الشتيوه. اليوم 11 شهر 9 2024 يا اختي، مع 3:30 جات هاد لاله الشتيوه، ما شاء الله عليها، ما شاء الله ما شاء الله. يا ربي ترحمنا، يا ربي ترحمنا، يا ربي ترحمنا. كانوا داروا واحد النشرة انذاريه في الاخبار انها غادي تجي واحد السيول، واحد الفيضانات في الجهة الشرقية وبعض الجهات غادي تجيهم الشتاء. ها هي ربي جابها لنا. عام فايت واخا ربي ما الحمد لله ما كاش الشتاء بزاف، ولكن هذا العام ما شاء الله البداية ديال كما نقولوا هذا الشهر كانت زوينة وربي رحمنا. ان شاء الله ربي تعطيها لنا قد النفع يا رب العالمين، لا ضرر ولا ضرار ان شاء الله يا ربي. وها هي بدات هاد الشتيوه، يا ربي تعطيها لنا قد النفع يا رب العالمين. واحد الجو زين تبارك الله ما شاء الله، واحد البرودة وهاد الشتيوه توحشناها. ايوا واش غنديرو، الله يرحمنا الله يرحمنا يا رب العالمين. ايوا يا اختي كملتها بهاد العديسه هذه، عمرتها بالثوم ودرت لها اللفت المرة. جات، واش غادي نقول لكم، من ذقتها جات خطيرة. وجاب لي راجلي الخبز ديال الزرع هامي، ايوا كملها لي باللبن، اوا اللبن. ويومكم سعيد، تحياتي لكم كاملين خوتي عزازاتي وحباباتي، ونتمنى تزوروني على قناة اليوتيوب حفيظة البركانيه. دخلوا القناة ديالي وتابوناو معايا، ونهاركم سعيد. والله الا واحد الخبز تيشهي ما شاء الله. شوف شوف الله، الله يعطيني الصحة. يعطيك الصحة.